البرميل بس ايه ده السلك كده متصل بجد يعني احنا هنفتح ماشي هكذا مش عايزة تيجي دي ليه؟ اظبطي بقى المفروض هنا الاقي جراد باين مش لاقي هي فين فاين بوز بطارية الطريق اقعد عليه بطري
بلف كده ليه؟ حاجة ضربتني. يا لهوي. بلف كده ليه يا لهوي؟ خلاص بقى خلاص بقى اهدي. يا جماعة الخير احنا فين؟ انا بخ كفاية. انا في غسالة. ايه ده؟ ايه ده؟ هو ايه اللي بيحصل ده؟ لا ايه اللي هو الضباب ده؟ ايوه عصام انا وصلت انت. يلا بقى نفتح الباب بالرافعة. نقوم ماسكين دي هكذا كده. نقوم ماسكين اللي بره تقريبا. نفتح بس واحد. يلا يا عمي بقى. يلا بقى. هتيجي ازاي بقى؟ ايوه كده. يعني خلاص العمال كانوا هنا ياخدوا استراحة. ايه ده؟ ده انا اهو. انا ايدين، انا عبارة عن ايدين بس. اوكي افتح من بره. صح فاضل سلكتين. واحد اتنين فاضل اتنين يا لهوي. في لغز تانية. اهي جت. ايوه بس كده. دي بقى. اوكي هنا بقى. هنا بقى المفروض من هذا المكان. هذا صندوق. لو عايزين اسم اللعبة هتلاقوه تحت في اللينك. هتدوسوا هنا. بسم الله بسم الله بسم الله. بتاعها جميل. جت. هذا مصنع كفشة. ايه هذا؟ كل ده على حتة دم. كنت فتحته.
بص على حريقتك يا معلم.